السلام عليكم. Bon, غادي نوريكم بين ال modèle l'origine وال copie تاعه. Bon, هنايا عندنا l'origine، voilà، عندنا هنايا في ال col يجي ماشي عريض، ماشي محلول بزاف، يجي موديل تاعه bien fini، شباب. Bon, يجي هنايا فيه الحلة هادي باش يقدروا يلبسوه. ال modèle ال copie يجي ال col تاعه شوية عريان ويجي هنايا مبلع، c'est pour ça ال col تاعه محلول باش يقدروا يلبسوه، parce que هادي تاعه مبلعه. الحاجة المهمة هي le ticket تاعه، voilà، فيه ال site، الموقع تاع l'ensemble l'origine، ال site هذا يجي كاين. Bon, ال modèle هذا ما يجيش transparent، l'origine ما يجيش transparent، ال copie يجي شوية transparent. Voilà، نوري لكم، ندير حاجة كحلة تحته باش تفهموا. Voilà، هكا ماشي ما يبينش هذاك تاعنا، قماشة شباب، la qualité تاعه. Bon, نروحو هنايا لليد الفينه. Bon، الحاجة الاولى que الفينة ماشي مسمقه، voilà، كو تشوفوا الفينة تاعه ماشي مسمقه، qualité تاعها شابه بزاف. ها هي فينه، voilà، شوفوا فينا qualité شابه، ماشي غير اللي تتقطع. Bon, هنايا فيه des papillons، هنا كي تجو تشوفوا في ال copie تاعه تلقوهم des fleurs ماشي des papillons. Voilà، هذا la forme papillon، يجو حبات حبات des fleurs غير من الرول هكا. Voilà، شوفوا بين la fleur وال papillon، هذا يجي معمر غير ب les papillons، يجو فيه غير حبات تاع les fleurs، الاخر يجي معمر غير ب les fleurs، parce que ال décor تاع البابيون شوية la finition تاعه واعره، c'est pour ça ما يعمروه غير ب les fleurs. عندنا هنايا هكا يجي مشدود، راكو تشوفوا هكا يجي مشدود باش تجي النظرة تاعه شابه. الموديل ما يجيش هكا محلول يبان هكا شغل راهم لابسينه عاد ماشي مكملة خياطة تاعه. هذا هنايا هكا تجي تشرشيفه، كي يلتبس تجي هكا تشرشيفه محلولة. Bon, نروحوا للحزامه تاعه، راكو تشوفوا، voilà، شوفوا الحزامه هكا، حطها غير هكا راهي مسطحة، الحزامه تاعها تجي مسطحة شابه، شوف هكا جاية مسطحة. الاخرى تجي هكا مروليه، تجي شغل هاك هكا شوية عريضة، la finition تاعها شوية ناقصه. Voilà، البونطالون عاود يجي فيه ticket وفيه ال site. Pantalon يجي فيه كيما شوميز، ما يجيش فيه غير داخل ال numéro تاع l'âge. عندنا سلسلة هنايا تجي هنايا صغيرة dorée صغيره، ال copie تجي هنايا سلسلة كبيرة وبال argent، تجي كبيرة هنايا بال argent، هذا يجي فيه صغيرة بال doré، يجي élastique. و la qualité تاع السروال ماشي la toile، qualité تاع السروال جين، ولا ملي شراوه راهم عارفين. Pantalon jean، ماشي jean élastique، ماشي la toile. Voilà، هذا هو الموديل كيما قلت لكم. هنايا يجي pantalon jean، ما تجيش فيه la ceinture هنايا بال argent، تجي فيه صغيرة بال doré. ال ticket تاعه يجي فيه ال site في السروال وفي ال chemise. Voilà، ها هي كيما قلت لكم فينا هنا ما تجيش ال copie تاعه تجي فينا شوية تبريي وفيه وردات ماشي des papillons. La qualité تاع القماش تاعه bien sûr شوية ناقصه. Bon, هذا l'origine يدخل مور الحجر الصحي ان شاء الله، l'origine وال copie. اللي ما عندهش مقدوره على حسب 170 غادي يدخل ال copie ب 170 وهذا l'origine 290. والسلام عليكم.